مشاهدينا، السلام عليكم وصحة فطوركم. كما عودناكم كل نهار كيفطر معنا star، ولكن la star اللي غيفطر معنا اليوم هو star خاص جدا. داكشي علاش جينا من كازا حتى لمراكش باش نفطروا معاه. ما غنقول لكمش شكون تتعرفوا عليه وتكتشفوا شكون النجم اللي كيشرفنا اليوم وغيشاركنا مائدة الافطار. بقاو معنا ومن عندي لكم افطار خاص خاص جدا. مجدة، ومجدة، وبين عندك. مالنا؟ لا خشي في وجهنا. ما بغاتش نفتح. لا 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 لا. كي دايره اختي؟ لاباس عليك؟ الله لاباس عليك. لبسوني. اختي مراكش كلها. وبين خشي في وجهي. هذه كله جوع فيك. قولي شكون اللي ما جايش، شكون ما فيش الجوع في رمضان؟ وجاني الجوع، الطريق طويله. عرفتي من الطوموبيله في ال gazon ولا عييتي؟ كاينه الوالده؟ شوف، لا ما كايناش الوالده. ما عطيهاش شويه الملحه. شوف كاين الملحه، كاين كلشي. مرحبا بك. قالت لكم ما عطيهاش شويه الملحه. مرحبا بك. يكون نهار كبير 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 هذا. شوف معزتك لينا ومعزتنا ليك، جينا عندك حتى لمراكش نفطروا معاك. شكرا. اجي فين ما جيت دخل. انا بنفطروا bien sûr. المغرب راه بقات لها شي 2 دقائق ولا 3. ويلا دغيا، يلا يلا نفرقوا الصيام. والله الا كتبدل. ولا صايمين حنا، بغينا نفرقوا الصيام ديالك والصيام ديالك نفرقوه. نكسروا الصيام، ماشي نفرقوا ولا نكسروا الصيام. حنا كنقولوا كيفرقوا الصيام وانتم ما يفرقون الصيام بالفطور. Exact. حنا تنخشيو في وجهنا. بما انك ضليع في اللغه العربيه تتعرف حسن مني. نحن نخشي في اوجهنا وصافي تناكل. يلا نخشيو في وجهنا، يلا مرحبا بك. عرفتي علاش؟ علاش؟ ما ما تيجي ياكل باقي. السلام عليكم. الا كنتي تتفطر وتسد الباب ما تخرج القدام، ما تلقاش موتورك بيكالتك سوارتك الثلاجه يمخروا عليك وتطرق بحال هكا، سد ودخل فطر انت والعائله. يلا معنا. واش كاين الفطور بعدا؟ كلشي كاين. انا بغيت العشاء. عبد الرحمن مرحبا بك. الله يبارك فيك، الله اختك. شكرا. نهار كبير. حتى انا البلغه ولا؟ لا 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 غيدخل. ولا ضربتني امي؟ لا ما تخافش. لا زعما امك الا شوف انت ضيفي، انا قلت لك دخل صافي غير دخل. لا راه بغيت نكرفس. ياك ما الوالده كدير ضروري. عرفتي شنو هو الصالون؟ تيبان لك الصالون تتحل عينيك في الماكله وتتنسى الزربيه مساكن هما تيتحضروا تيشطبوا. الله يحسن العوان. والله الاخوان. شوف قبل علينا. واو. ايكو شنو كيعجبك تفطر في رمضان؟ هادشي اللي موجدين بعدا كيعجبك؟ مزيان. متاكد؟ كامل يكونوا الالوان كثار، عارفه على القضيه زين. ياك. من يبان لك لون واحد عارف راه القضيه. وانت وكال ولا شويه؟ وكال. تبارك الله. هي ان شاء الله فاش تود المغرب ما تهضرش معايا. لا باقي ما ودناش. ودناش. يلا نفرقوا. انت واقيلا عرفتي صايمه مع غانا. نفرقوا الصيام. الله بسم الله. زكاي الحليب لا. علاش؟ دابا نشرح لك. شنو ندير دابا؟ يلا بسم الله. بسم الله. قولي اللهم اني لك صمت وعلى رزقك افطرت. اللهم بارك. فيها الدود. خذ وحده اخرى مزيانه. الله. عرفتي الصيام في مراكش صعيب. لا بصح بالعكس مزيان. جاني هذا النهار صعيب شويه من ناحيه الحراره. الحراره بزاف. ماشي الحراره هذه، راه امها واختها وباها عائله الحراره جاو لعندهم يشوفوهم ولقاونا حنا في مراكش. هي مع رمضان الحراره تكون congé. لا انا نشرح لك دابا في رمضان في مراكش تكون الحراره congé. ما كاين اللي بغى يتبرونزا، ما كاين حتى حد، كلشي داخل سوق راسو. دابا congé جاو عندها فاميلتها يفطروا معاها رمضان وشدوا حنا لقاونا في مراكش. هما عائله الحراره هذه، هذه حراره عائلتهم كلها. حاشا واش الحراره هذه؟ الحراره تتكون هي 30 وهذا راه 112. راه عندك العائله كلهم حطوا بازهم وجاو مصيفين. فين ما كانت شي شمس قالت لهم نمشيو في مراكش راه حتى congé. والعجاجه. العجاجه الحراره والعجاجه. جابت لهم ال chargeur التليفون نساو وترجع لفين كانت ساكنه. وعلاش ما خليتيش نشرب الحليب؟ عطيتينا التمره حافيه. التمره مزيان السنه. معليش شنو نشرب؟ الماء. بسم الله. واش غيمه؟ قولي بسم الله. بسم الله. باقي دابا هنا بدات تتعيق بانها بدات تفطر. خليها بشويه يعني ما تكون. كاينين دوك اللي تدوي المغرب وتيبداو انا تيدخلوا هكا في الطبله وتيعاود يرجع هكا ضامه. ملي تيوقف حتى الحار عندك يتوحل لك ما قالتي لا. اكو شنو نقول لك؟ فعلا فعلا شحال هادي وانا كنستنى هذا اللقاء معاك، والحمد لله اللي جا في رمضان. Surtout الفطور انا عارفه معاك غيدوز spécial. ولكن قبل ما نهضروا قبل واش هذا فيه جوج كيسان؟ حيت نشرب الماء وتيتقاد دغيا. واش ما تخلينيش نسولك؟ D'accord. ايكو قول لي، عزيزين عليك المفاجآت ولا لا؟ هما احسن حاجة في حياتي. انا هو اللي تندير الجمهور ديما تنفاجئهم. بعض المرات نكون غادي في الطوموبيله، شي واحد تيشي لي نزلت انا نوقف حدا ما يشوفنيش، كيوقف حدا نقول لها اش بغيتي، تيقول لي خلعتيني يلاه نزلوا نتصوروا. اذا عزيز عليك المفاجآت، حتى انا هذا النهار موجدين لك واحد المفاجاة. شي ربحه؟ لا. وشنو؟ شوفوا، هي في حقها ربحه، لان راس مال الفنان هما الناس اللي كيبغيوه. جيبي لك واحد كيبغيك وعزيز عليك، وحتى انت عزيز عليك وعزيز عليه هو. تنعرفوا هذا؟ كتعرفوا؟ ماشي fan. صديق ديالك، واحد من الناس المقربين بزاف عليك. شكون؟ عطيني الاسماء ديال الناس المقربين ليك. اما غادي يكون واش معنا ولا ما معناش؟ كيفاش معنا؟ اللي كيفاش معنا؟ تبانا يا ما صايماش تتلاح على داكشي اللي ما خصهاش تتلاح عليه. بعدا نعطيك، خذ. لا لا، خليها في الماء. يلا بصحتك. شو داك الطويجن راه خصيصا ليلك. لا فن هذاك. بلاتي ما كملتيش، قول لي شكون هما الناس اللي عزازين عليك. غادي يكونوا واش تيخدم معايا في الفرقه؟ صاحبك. واش معنا في l'équipe ديال ايكو ولا صاحبي بعيد على الخدمة؟ صاحبك هو في ال domaine ولكن صاحبك. دابا واش شي واحد تنعرفو بزاف كاع؟ كتعرفو، عزيز عليك ومن الاصدقاء المقربين ديالك. كاين هنا ومخبعينهم الصباح من البيت باش ما تشوفوش وما تعرفوش. وكم شكون هو هذا؟ عزيز علينا هذا. شكون هو هذا؟ بغيتي تعرف شكون هو؟ غمض عينيك. كيف ندير له؟ هكا بداك الدلر اللي كاين فيهم النظر. شي ودير هكا. المفاجأة اللي محضرين لإيكو هي الصديق ديالو المقرب سيمو. سيمو مرحبا بك. جبناها. طبعا لاباس عليك، كيف بقيتي؟ رمضان مبارك. قاعد عليا، خليني راه عيان، سير بوحدك ما فيها ما نمشي. انا كبير صحابنا مش عيان فراش. اقترحتي عليه يجي معاك؟ ياك؟ قلت له يلاه راه بغينا نمشيو الناس يتسناونا باش هذا هو يقول لي لا راه عيان، راك شتي البارح ما دخلنا حتى شي الوقيته وهذا. سيمو مرحبا بك معنا في افطار مع ستار مع ممكن بعدا نفرق. Bien sûr. قول لي اجي يا صاحبي. يجيبك معنا بعدا. ما عندي ما ندير. انا صاحبني مريض، عرفتي كيدوي معايا قال لي لا راه شوية وعيان وكذا من هنا. هو صديق من الاصدقاء المقربين ديالك ياك؟ هو نقدروا كاع نقولوا الظل. الظل ديالك، فين ما مشيتي هو معاك. معايا، اي حاجة تتهمني تتهمو، حياتنا وحده. صديق كي داير ايكو كصديق؟ واش ايكو ولا عبد الرحمن؟ لا عبد الرحمن، الحقيقة عبد الرحمن، حيت ايكو هذيك ديالنا حنا، لينا حنا، انت ديالك عبد الرحمن. هذا مايا. هلمه ديال الصديق ديالك. شوفوا مرحبا بكم، داك الطاجين راه ما جبناهش باش نتفرجوا. دابا نشرحوا ليه. يلا ما عندك غير كتاكل الحريره؟ تنشربها. انت تاكليها. انت راك شاد فيا ايكو. واخا سيمو قول لي على ايكو كصديق. عبد الرحمن. عبد الرحمن واخا. عبد الرحمن اللي كنعرفو اللي كمل كمل. اللي واحد الولد خلوق والله يعمرها دار، ومن نهار شفتو انا كنشوف فيه الخير ومرضي والديه، وانا فرحان بزاف لاني انا زعما من اعز الاصدقاء ديالو. واش نتوما اصدقاء لانك حتى انت فنان، حيت انت موسيقي بطبيعة الحال؟ حنا خواتات. قلنا لك اصدقاء من الاول. يعني واش الفن اللي جمعكم ولا لا؟ كيفاش عاودنا كيفاش درتو تلاقيتو؟ نعاود كيفاش تلاقينا وكيفاش نهار جينا وهادي ولا نعاود؟ انا تناكل عاود كاع. عرفتي قدام ما جات انت. ورحمة الله اللي جيتي باش هو ياكل، راه مصباح هو باغي. عاود على راسك وعلى ماماك وباباك، عاود على الجيران وانا خدام. تلاقيتو صدفة ولا جمعكم شي عمل؟ انا كنت عايش في l'Italie. الاول عام اللي جيت فيه تعرفت على عبد الرحمن. كان زعما ما كانوش عندي اصدقاء ديالي في المغرب وهادي. كنت تعرف ولا مازال؟ لا باقي مازال. يعني انا عبد الرحمن كنعرفو شي 10 سنين دابا، وكنا نعاود كيفاش مشينا خلينا عاود. انا في الجوع. عاود دابا نشرح. واخا كمل انت ايكو، هو بدا انك تلاقيتو في l'Italie فكمل. لا ما تلاقيناش في l'Italie. من بعد ما رجعتي انت؟ انا كنت عايش في طاليان، مشيت صغير وهادي وكبرت تماك. ونهار جيت للمغرب جيت في خطره، يعني جيت باش نرسي راسي هنا. كنت تعرفت على واحد المخرج سينمائي صديق تاعي وهادي، كان قال لي غادي كاين واحد الفيلم دايرو في مراكش، غادي تمشي معايا الا بغيتي تحضر تقدر، المهم تمشي معايا وهادي وهادي. قلت لي OK، مشيت معاه. هي فين تلاقيت مع عبد الرحمن في هذاك الفيلم. شنو كان كيدير؟ كيمثل هو؟ كان تا هو مثل فيه. تيبيع الملوخيه. ايوا صافي تعرفنا وداك الشيء، وكنا هذيك الليلة بالليل، هذيك الليلة غنباتوا فيها مجموعين وداك الشيء. شنو كدير هادي؟ جلسنا هادي زعما. صافي تما بدات. شنو كدير؟ انا قلت لك انا عازف اورانك musicien هادي. قال لي انا كنغني وهادي وهادي. قال لي خصنا نتلاقاو وهادي، تجيب الاورك تاعك وهادي ونديرو. صافي تبقات تبدات هكاك الصداقه. بدات بحال هكاك الصداقة نهار الاول. الحمد لله. الاصدقاء ديالك من بعد ما الشهرة واش كثروا ولا زادوا ولا نقصوا؟ كاينين القدام، اصدقاء ديالي القدام في الشهره، وكاينين الاخرين اللي جداد تعرفت عليهم من وراء الشهرة هما اصدقاء ديالي. وانا صديق العالم، كل شيء تنجلس معاه تنهضر معاه كل شيء. وبعض المرات تيوقعوا شي مشاكل خفيفة في الزنقه، كاين بعض الجمهور اللي ما تيفهمنيش في واحد الظروف وتيتقلق مني، وتنقول ليه الله يسامح انا راه ما درت والو، تتبقى شي حاجة ديالك. تيطرا هادشي parfois، بحال مثلا شي واحد تنقول ليه واخا يتسناني، تيقول لك وصلتي ولا تنقول ليه تسناني، حيت انا عرفت خصني نعطي للدراري مثلا يخلصوا شي حاجة باش يديوها لشي بلاصة بالزربه وحنا تنتقداو. بحال دابا مثلا نكون مثلا جيت شي برنامج وما موجدش، مثلا جا على غفلة وما موجدش اللباس، ولا جيت نقلب ما لقيتش بلغه، خصني نخرج نشري بلغه ولا نشري صباط في هذاك الوقت، في واحد اللون، في واحد القياس، خصني نقلب عليه ونشوف شنو بغيت من صباط باش نمشي ندوز به في البلاصة وهذا. فتتلقى بعض المرات شي فئة قليله بزاف من الجمهور ما تيبغيش يفهم هذا الشيء، ولكن ما تلوموش. فعلا. على ذكر اللباس البلدي، جاك اللباس البلدي زوين بصحتك وراحتك. علاش الناس كيبغيوك ايكو؟ شنو هو في نظرك علاش انت قريب من الناس وهاد النجومية تبارك الله تحققت بسرعة؟ انا قلت شي حاجة ما عرفتش، داكشي ديال الله. اولا الله سبحانه وتعالى الى حب شيء، وانا تنهضر خشي في وجهك. الانسان الى حب، الله سبحانه وتعالى اذا حب عبدا تامر الملائكة باش يحبوه، والملائكة تامر الناس باش يحبوه. ف الحياة كلها احساس، خلقنا الله وخلق لنا احساس، هذاك الاحساس اللي تيخلي الناس يوصلهم، لانهم هما تيعرفوني كيفاش داير، كيفاش نتمشى، علاش درت الفن. من تتصفي النية بينك وبين خلقك الناس تيحبوك، لان الله سبحانه وتعالى تيامرهم باش يحبوك. زائد خص القلب كيكون صافي وتتبغي الخير للناس، ما تبغيش حتى العمل، حتى الواحد اللي مواظب وكيخدم على هذاك توفيق مع الله، لانك تتبغي سميتو. هو الفنان تيكون غير الناس، حماق مصرفق، ما فهمتي. دابا انت حمق فايت اللي ما فهمتي. لا انا عرفتك حمق من داك الدقة الباب نوضتي كاع الناس ما مرحكش. داك الشيء تيجيني تنديرو، طبيعتي اللي خلات الناس يبغيوني، وتنتلاقى معاهم في الزنقة. الشهرة كي دايرة زوينة ولا خايبة؟ تاع السلسلة. واحد النهارات على ذكرى كنت ناعس، واحد مخده في هذه السلسلة. ايوا ودابا هذه مخده ولا جاكيته؟ شنو هي الجاكيته؟ الجاكيته هذيك جاكيته، الجاكيته نقول احنا الجاكيته في مراكش. والله الا تجرحت في الخريف بصح كاع، الا بهادي درت بحال هكا في الليل. ورد بالك نمشيو نجرحوك. لا ما كاين، انا جرحتوني، انا ما تجرحت في صغري، ما تضربت، ما طحت من السطح. على ذكر صغرك كنتي باسل فاش كنتي صغير؟ اعوذ بالله كنت مالح. زعما واش كنتي؟ انا ما فياش الادم من صغري، ما تنقدرش. انا معظم وقتي تندوزو في الدار، تنضرب في القجاقل، تنفرقع في الكاسرونات. ايوا هادي ماشي بساله. دكاتاتي. اييه اسمح لي ما عرفت عليك على الاتاي. هو اللي بقى حابسني، فهمتي، التنفس ديالي. اجي لهناش بتخوف هذوك. وفاش هذوك كيسان الخطبة هذوك. اخويا شنو هذا؟ اخويا هذا راه غراف. والله بغيت نصوب انا ما تبدلتش. واش كتشرب بصح؟ دارنا فين ماك الله، واخا نتعرض ما عرفت. الا كنت عندي نسابي كاع، الا كنت مزوج غادي نصرف. حق على ذكر نسابك. انت هي ديما على ذكر. انت كتعطيني l'inspiration. ودابا انا واش نعمرو لك زعما؟ لا حتى البراد واري لهنايا. شنو نعطيك؟ اري البراد والكاس. كلشي هاك. انت واش بصح كتشرب اتاي؟ لا تنخوي عليا، راه كنشرب اتاي. هاك خفت تلقي. هاك. واش انت من عشاق اتاي؟ واه انا حماق. ولكن انت كتقرب اتاي ماشي كتشرب. تفرجي في الماتش كي دير هاد اللعيبة ضرورية باش الكاس ما يطرطقش. باش البخار كيطلع. الله يعطيك الصحة، راه قريت ال physique. ها هو دابا اتاي. سمعتي هاد الصوت؟ الله بركة. خلي لي انا سيمو غتشرب لنا اتاي كله بصحتك. يلا وهاك عمرنا حتى حنا. شكون اللي علمك هاد الكبه؟ الكمي قلتي لي الكبه. كاين با وكاين هادشي راه خصو يكون intégré، هادشي بحال تتخلق فيه تشوف الناس. سي محمد هكا انا وياك نشربوا في هاد الكيسان اللي تحكي اختي هاد البوطه. ارى ارى هذا. واو سخون. الله. قلتي لي ال physique، من ال physique كي كنتي في ال lycée وفي ال collège. خاصو السكر. ويلي شحال كتشرب. الى اخره. سي محمد. oui لالا. سي محمد ايكو في حياته متطلب، يعني exigeant. بصح. yes. بحال هادشي جاوب بلاش جاوب. كل طلع لك سويت المرقه وداك الشيء. الله. يعني في الحفلات ديالو ولا في ال spectacle ولا حتى مع اصدقائه، واش هو متطلب بزاف؟ بمعنى خصو الحاجة تكون كما كيبغيها، منظمة، مقاده. حيت باين انا بانت لي غير مع الطبلة هادي. كيشوف التاريخ بزاف. بصح. مثلا كيفاش؟ مثلا شي حاجة كتشرب ولا شي حاجة فيها التاريخ ولا هادي، خصو ضروري يشوف التاريخ. اي حاجة كلا خصو يشوف لها التاريخ ديالها. كتبغي ترجع للاصل ديال الحاجة. وانا بغيت نشوف التاريخ ديالك انت. لا عزيز عليا نقرا التاريخ باش ما ناكلش شي حاجة قديمة، حيت تنبغي كل حاجة تكون في بلاصتها. الا ما كانت كل حاجة في وقيتها في بلاصتها تنتبرزت، ولكن في الداخل ديالي حتى حاجة ما في وقيتها. انت كلك مرون الداخل. ولكن داكشي تنجي خصو يكون مقاد. بحال دابا مثلا تكون عندي سهره نهار السبت وغادي يجي لها واحد الناس وكذا وهذا، ماشي خصني الاثنين ندير كليسه ولا ثلاث كليسه واربعة، في هذوك الكليسات تنجمع تندير spectacle، تيبقى عقلي مرون، ولكن راه هاز الحمل حتى نهار السبت في الصباح ولا تنحط هذوك الافكار في عقلي عاوتاني في عقلي وتنعاود نرتبهم. ولكن ما نقدرش نعيش بالحياة مرونة، بغيت ن dépanner. وبحال مثلا المتطلبات الاخرين ديال المتطلبات زعما ديال المادية ولا ما تنبرزطهمش فيهم، تنهضر على الخدمة. بحال دابا نعس في l'hôtel، نجي نلقى شحال من مرة طرات تنجي تلقاهم نعسوا ليا في بيتي، حيت بيتي تيكون سخون وزوين. كديروها؟ لا راه فيه الشارجورات ال iPhone، فيه عامر بالشارجورات، فيه الماكلة، فيه الشوكولات، فيه كاع داكشي اللي كتخليهم. واحد النهار دخل لقينا ناعسين ليه في ال chambre، والله الا مسكين فرش في الارض ونعس، ما قدرش يفيقنا كاع. لا الدراري تيخدموا معاك فعلا. انا تنشوفهم مساكن كيضربوا التماره تيصوبوا الجمهور فين قادوا، وانت ما تتاكليش. انا ما خليتينيش ناكل تبارك الله، كاسه كنتصنت لك. surtout باش حليتي داك الطاجين. خدام معاك ما نتمسخر. كملي. كنا كنهضروا على ال physique، هضرت لك على ال lycée، قلت لك واش انت كنتي مجتهد فاش كنتي صغير ولا لا في القراية؟ بلا كذوب. راك كنتي صايم. قلت لك واش كنتي مجتهد فاش كنتي في ال lycée؟ كي كان السي محمد جاوبو؟ في ال lycée ما قريتش، حيت هاد الجلسة هادي بحال اللي راه كان هو الاول في ال lycée. ما قريتش معانا في ال lycée. قريت معاك. قولي بلا اسئلة محرجه، بدلي السؤال. شنو؟ مغموم هذوك فيت هادي. الله والله ما كاين ما احلى من القص. لا ولكن جاوبني على السؤال. انا فاش كنت صغير ياك هاني راه جلست بحال هكا. خذ راحتك. الله يرحم لك الوالدين. العز انت كاع. الله يسهل عليك وحق الله. يلاه سي محمد نخليوه. هو فاش كنت صغير. ايوا. والله الا تنهضر معاكم معقول. سبحان الله. ايوا شنو وقع؟ فاش كنت صغير كنت تنقرا، كنت نجي انا الاول. في المدرسة. مع 7:30. والله ما نطيقك. والله الا تنجي انا الاول مع 7، حيت امي كانت تتفيق تتبغي تسيق. كنت كتجي انت الاول في انا الاول تنحضر لهم تما، كنجي انا الاول. في التحضيري كنت جبت 32. 32 في التحضير. ناقص 30. ولا جيت عليهم داروا لي الحفلة 32 انا هو الاخر في القسم. امي شافت 32 صحابها صافي فت، قالت لي ما عمر شي واحد جابها في الترب، دابا بغيت نخرج نغوط تتزغرت. ولدي جاب 32. تا شدوا لها النتيجة قراوها لقاو فيها ضعيف. قالت لي اش هادشي؟ قلت لها ما تناكلش. كتبوا لي في المدرسة ضعيف. لا بصراحة في المدرسة كنت نقرا لانني كنت نحل عقلي مع هذاك الشيء، هو اللي كان داك الشيء تخلق فيا من الموهبة ديال الحفظ. دابا spectacle فيه ساعتين تنحفظو. كتحفظو كتكتبو؟ لا هي تنحفظو، انا تنحفظ بزاف. شكون كيكتب لك النصوص ديالك؟ عقلي. انت راسي تنكتبهم هنا، تنكتبش في ورقة، تندير les notes هي الافكار. بحال مثلا هاد الضعيف واحد المرة كتبتها وبقات عندي، ضعيف ما تياكلش وتيحطوها لينا في النتيجة، تنقلب كيفاش نوظفها في ال spectacle. والنصوص ديالك منين كتاخذها؟ هاد les thèmes ناخذها من المجتمع، من هنا، من الافكار ديالي. عندي واحد الخيال بعدا بوحدي تنمشي فيه بوحدي، فيه شي حوايج ما نقدرش نشاركهم مع الجمهور حتى نصاوبهم. بعض المرات تيطلعوا شي افكار زوينة ولكن ما ديالوش الخشب. ديال شنو؟ صعيب، خصهم يكونوا في الحيط، لان تقدر تكتب شي حاجة وما تصدقلكش في الخشبه. هذا الشيء باين. وتكمل معنا. لا، انا مرتاح معنا. انت قلتي لي ارتاح، انا مرتاح. علاش؟ دابا الدرس عندك بحال هكا. وهادشي زوين الا درنا برنامج حنا ناعسين. ايوا لا، الحمد لله، راه الفن هذا بخير، ما الناس خاصنا. لا، الحمد لله، شوف حنا في الدار مرتاحين. والله الا العيسى مزيانه، صحاب كي درتها زعما باش نمثلوها. انا عرفتك عيان هاد النهار وكنتي شاد الطريق، فمزيان هكا ارتاحيتي دابا شويه؟ الحمد لله. صافي، الحمد لله. وانت موهوب ماشي في الكوميديا، انت موهوب حتى في الغناء وما غنيتيلناش هاد النهار. نغني لك. يلا غني لي. بلاتي لنا. كل هذاك القيمة وغني لي. ما يمكنش. وشنو؟ غني لي، ضروري تغني لنا، و surtout انت كتجيد واحد النوع ديال الاغاني انا تعجبني في داكشي ديال الملحون والاندلسي. شرب شرب الخراف. هذا دابا هذا هو الطبيعه. لا، بطبيعة الحال اتاي، surtout اتاي الفطور، وهذه حتى هي طبيعه. هذا الصوت والصوره. قال لك الله يخلينا في صباغتنا. امين. بحال حنا عندنا الصباغه. تنصحوا لي. وراه حنا كنصبغوا. لا. غير الصباغه ديالنا. كيفاش حنا؟ قلت له داك الشيء في العراس ليكم. حق على ذكر العرس، انا عاوتاني على ذكر ايكو، على ذكر عاوتاني. من واش دير لنا شي عرس؟ علاش المغاربة تيجلسوا بحال هكا بغاو ياكلوا؟ حيت بعيد الطريق. Voilà، الطبلة بعيده، راه كتهرب من السؤال. من واش دير لنا شي عرس قريبا وتعرضنا ونجيو نفرحوا معاك؟ جيبي لنا. شنو نجيب لك؟ شي وحده. واش مازال ما لقيتيش ولا انت كتشرط؟ مازال الله ما كتبش ليا. ياك، ولكن انت ما كتشرطش. انا بغيت نتشرط، قال لي ما نتشرطش. علاه مني انا ما نتشرطش؟ الله تبصيله والله. زيني. شنو المواصفات ديال شركة الحياة؟ نشوفوا بحال ولا شي وحده من المشاهدات تكون كتتفرج فينا. كول كول فوق بلاصتك. كول. ايكو جاوبني، راك كتهرب من السؤال ايكو. النعمة بلاتي ناكل هذا كول. شوف صاحبك راه باين ما كياكلش بزاف، باين عليه تبارك الله. ويديه طوال، لا انا كون يديه طوال كنت نهز حدا الناس. يديك طوال لوحهم جات كروات الصباح القفز الجلافه وقلب اش كاين، شعل الكاميرا وطفيها. يلا ايكو، اش قلتي لي؟ المواصفات ديال شركة الحياة ان شاء الله. بالتفليق بالضحك ولا بالمعقول؟ لا بصح بصح. عاوتاني هاد الناس. والله لا معقول هذا. يلا. استغفر الله. هو اللي كتب عنا الله بغينا. الحمد لله. الصراحة المواصفات ديال الزوجة اللي بغيتها تكون هما راه كاينين في الدين 4. تبغيتهم هما 4؟ ضروري. بزاف. علاش؟ وزوينه وعندها الاخلاق ولاباس عليها بزاف. وضروري راه ما يمكنش، ما كاينين كلهم الحمد لله. ايكو ولكن اعطيني رقم واحد. رقم واحد بالنسبة للمراة اللي بغيت تكون اللي، ولكن خصكم تسمعوا ليا. حنا نسمعوا. صافي دابا سالينا الضحك. يلاه المعقول. المراة ديالتي انايا لا يا ربي الا كنتي بحال تكون كتسمعنا دابا. الا كنتي تسمعينا المدام شفت راهي معنا قالتيني بوحدنا والله. اول حاجة في المراة ديالي نبغيها تكون الا ما كانتش مرضية تما غير غادي نخسروا بعضياتنا. تقابل امي ونقابل لها امها باش الله يعاوننا ويزيد بينا لقدام. ثانيا تكون تتعرف شكون هو ايكو وشكون هو عبد الرحمن. ثالثا والفرق بيناتهم. حيت انا عبد الرحمن ماشي هو ايكو. شي كل ما كانش عبد الرحمن ما عمر ايكو يدير شي حاجة والله. شحال من مرة عبد الرحمن تيوريك على ايكو يبقى يتصور مع الناس تيقول ليه هو علاش شكون هو انت، عطي لهاد الناس وقتهم باش تقاد طريقك مع الله وتسير. شكون اللي حسن ايكو ولا عبد الرحمن؟ بجوج. هذاك تيضحك وتيخدم علينا. عبد الرحمن راه جالس في الدار تيقابل تياكل افكارو تيعطيهم الايكو، ايكو تيخدم بهم. والله الا عندي جوج شخصيات. اكيد هذه حنا ما كنختلفوش عليها. رقم 3. رقم 3 هو انها يكون عندها هدف في الدنيا هو الوليدات. يعني خصك مرة ديال الدار تربي لك وليداتك. تربي الوليدات ولا بغات تخدم تخدم اللي بغات نديرو معاها. بغيت مرة اللي الا عطيتها شي احساس ما تضيعوش. يا سلام. وصدقتي رومانسي ايكو. فوت رومانسي اللي اقسم بالله انا ما درت والو، داكشي اللي وصى عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام. ثالث حاجة هو تكون تتقنع. بحال مثلا تقول لي شري لي شي حاجة بسميتو ب 4000 ريال، ما خدام 200 درهم مثلا، راه كثيرة بزاف. واش راه كان خصك تقول واحد الخصلة واحدة اخرى قبيلة، راه مقشاش هذا هو ال défaut ديالو. 200 درهم حرام عليك. الا كنا في النهار انت ومرتك الا كلتو 14 70 درهم بركة. ها طوموبيله تدينا من مراكش لكازا ب 50 درهم تتاكل. اذا بغيتيها مقتصدة وكتقنع، بغيتها تكون قنوعه، اللي عندنا ناكله. انا بحال مثلا انا ما كرهتش الفطور ديالي يكون محطوط وصوبته النهار كامل، ونقدر يجي شي ناس ضيافين ونخرجوا ونخليو لهم داك الفطور، ونهز انا وياه تميرات والحليب ونفطروا بهم، ونجلس انا وياه في الكوزينة ونعطيو للجيران ياكلوا. ولا هكا بغيتها تكون. يعني انا تنهضر معاك الكرم والقناعة، هذا الشيء اللي بغيت. القناعة. والوالدة ديالك الا ما وافقتش على الزوجة ديالك، هي ما درنا والو صافي. بلاش. هو باش نعطيك واحد القضية، امي شكل ومرتي شكل، ماشي نحقر على مرتي ونرضي امي، نرضي امي ونرضي مرتي بجوج. يا سلام. ماشي غير نحقر على امي نرضي امي نكون مرضي الوالدين ومرتي لا، حتى هي راه الرسول صلى الله عليه وسلم قال رفقا بالقوارير، خصني حتى هي نتهلا فيها. بحال مثلا يكون الصداع والروينه، نقول للوالده واخا صافي حنا غادي نخرجوا كاع نبدلوا الساعة الاخرى الا طحنا في هذا المشكل، والحمد لله ما عمرنا ان شاء الله ما طيحوش في هذا المشكل. انا مرتي ونخرج انا وياها. وشوف ايكورا قريبا بغيناك ان شاء الله نشوفوك عليه. انا صافي عرفتي شي وحده وتكون تتخاف الله، ما واحوجنا الى هذه البنت كنت تخاف الله وحق وتسمع ليا. كاين بنات الناس يكون ان شاء الله انت ولد الناس ربي غيعطيك بنت الناس. بغيت شي مرة تكون والله الا لقيتيني تنتمنى حق الله في رمضان شحال مرة دعيت. وحده كتسمعنا وكتمنى ان شاء الله تكون. الا كانت ما كرهناش حق الله. الله يعطيك اللي فيها الخير. انا دار قلب على مرتي. شوفي اللي شافها يتصل بزاف، اللي شاف ليا مرتي يتصل بزاف تيفي وقطع عنده تنجي وتكون زينة ان شاء الله. ان شاء الله يكون الخير، يكون عينها خضرين والله، ويكون فمها ما تيتحلش بزاف، ونقدر نشوفني مع الجمهور وداك الشيء. واخا البنات تقول لي صافي راجلي العزيز يكمل ماشي مزيان، تصوروا معايا البنات تقول لي تتخدم مزيان انت، تمشي بعيد في الخدمة ديالك، عندك مستقبل تجري على طرف الخبز والله. وتلقاني كاع جالس في القهوة انا سميتو الاصدقاء والصديقات ديالي، واخا ما يكون انت ولد ديالي انا تقول لي هادشي باش تعجبني راجل الحمد لله. هادشي نقدر مثلا انا شوف انا كنشك انا مرتي انني نتعطل عليها ما نجي حتى 7 الصباح تقول لي صافي افطر وعاود خرج ماشي مشكل. انا بغيت شي مرة اللي تجمعني بمعنى عرفتي زعما يعني ديك العائلة والالتزام وهذا، وتكون تتبغي الخير للناس كاملين. بغيت مرة تضحي من اجل الناس، ما كرهتش تكون تتخاف من الله وتكون مواظبه على الصلاة باش الله يزيد بنا لقدام، ويكون هدفها هو تدخلني الجنة وندخلها للجنة. اي والله يعطيك اللي فيها الخير عليكم. والله الا تنطلب الله في رمضان، في رمضان نقول يا ربي. لا شوف حنا غندعيو معاك وكاع المشاهدين وغيدعيو معاك. سيري اختي الا كنتي تجي دابا تصدعينا، الا كنتي تماك جي وبغيتها تكون زينة، الا ما كانت زينة راه مشكل. عرفتي ايكون كتشرط بزاف راه ما بقى لك حتى واحد. انت حمقى، راه بغيت الزينة انايا، راه خصني الزينة، بغيت شي حاجة زينة باش نتكالما مع راسي. صافي سيدي شوف الله يعطيك الخير. تكون العوينات ماشي زينة بزاف كاع، زوينة يكون الشعر طاب وتكون تتحشم وتكون فيها السر فهمتي، وتكون ملحة ماشي زينة هي ملحة. يلاه نقصي شوية وتبغيني. واكيد وليا اش تزوجك الا ما كنتش كتبغي. انا ماشي ايكو. داك عبد الرحمن. عبد الرحمن والله ما سخيت بهذه الجليسه، مع الاسف الفطور ديالنا تسالى على رسميا. لا رسميا راه مازال كلشي ديالنا مازال. ايكو حنا على ابواب العيد. واكل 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 اخويا، انت صاحبي تدير بحال ايكو حنا على بحال كنت يحفروا المناجم وداك الشيء. شوف راه باين عليه ما تحية لهم، عندهم خدمة شاقه مساكن تا هما. اكيد كل شوفي دابا كل رزقو. فبغيت نوصل واحد ال message الا كان ممكن. تفضل. اتاي صوت وصوره. على الجمهور، على بتوصل الجمهور اللي تيتفرج فينا على بزاف تيفي سواء في المغرب ولا في الامارات. شكرا للمغاربة اللي تيوصلوني les messages ديالهم من الدولة الشقيقة الاماراتية، والله الا تيوصلوني في فيسبوك ديالي اللي هو ولا معروف دابا ايكو ارتيست، راه فيه بزاف ديال les fans تنجاوب معاهم. وصلوني الناس من دبي تيتمناو انني نحضر لهم شي spectacle، فاحنا قراب ان شاء الله نلقاو غير l'organisateur تما اللي يمثلنا في احسن وجه باش ما يخليش الناس يجلسوا في شي بلايص ولا شي هذا. نديروا شي حاجة على مستوى عالي اللي يجي الجمهور. تيعجبني الجمهور يكون جالس في شي قاعة مزيانه مرتاح باش نتعامل انا وياه، لانني ديما تنعزل من الجمهور. فتنتمنى نلقاو شي، وراه الحمد لله رضا البرازيل اللي معروف دابا مشى للامارات مرة مع سعد، لانه عندنا بجوج انا وياه. ف على القريب ان شاء الله غادي نقدروا ندير شي سهره في الامارات، ونجي نشوف عندي اصدقاء بزاف تمشي تشوف يعني وتزور الاصدقاء ديالنا والفريق ديالنا ان شاء الله في الامارات عندهم ان شاء الله. غادي ندير شي spectacle تما وهما يديروا لي التغطية ان شاء الله. ايكو بغيتك توجه على طريقتك غناء زوين بحالك، تحية للجمهور المغربي والعربي اللي كيشاهدنا، وتقول لنا مبارك ومسعود العيد بطريقتك. غادي ندير لك واحد الاغنية هي باش غادي نختموا، من فيها واحد اليمني مع الاماراتي مع دينا جميع الدول العربية مع داكشي بلا ما تحسي بهم. غندوزو ضرب لينا هنا شوية. يا انا صنعاني سيدي، زعما من مدينة صنعاء. يا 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 أنا صنعاني مرات من شارع غبا سيدي، مرات من شارع غبا سيدي، أنا صنعاني يا سيدي. دبان حالتي حالة أطرز من قبيل الشمس بعد، وارسم لك مبدأ البدر هالة، وانت ما تدري بما بالحنين شل من بحري مجاديفه وسيا من الحنين، برمج الدنيا على لونه وعطرها بعطر الياسمين، عربج الدنيا على لونها وعطرها بعطر الياسمين، برمج الدنيا على لونك وعطرها بعطر الياسمين. قال يا ناسيني عمدا على شيق الكوين رقدات، وانا في سير وقاتي الا لا يا لا لا، انسعى الله وقف باب قول شيء الخطيط، قولوا لا لا غتام يا منيتي، يا سلام خاطري وانا احبك يا سلام، ليه الجفا ليه تهجرني وانا احبك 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 يا سلام. جود بوصالك المغرب والسعودية، جود بوصالك على العشيق يا ام الغيث، قول لا لا غيث، قولوا معايا جود بوصالك على العشيق يا ام الغيث. تغنيو لحوايجكم ما كنعرفوش. جود بوصالك على العشيق يا ام الغيث، قولوا لا لا غيث مولاتي. جود بو نغنيو عليك باش نشرفوك. يلا شكرا. جود بوصالك على العشيق يا ام الغيث، قول لا لا مجد مولاتي، تني ورورتيني احكي لك ما عندي الهي، قول لا غيث مولاي لاهي، لا لا غيث الهي، لا لا غيث مولاتي. تبارك الله عليك، والله الا حلقة كانت رائعة. لا لا شوف الصوت ديالي غير سمحوا لي ماشي هذا. شوف l'ambiance هي اللي كانت زوينة. الصوت ديالي خصني نقول فيه لا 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 بحال هكا وكثر. تبارك الله عليك. يا من هواه أعزه وأدلني، كيف السبيل إلى وصالك دلني، يا سلام وصلتني حتى ملكت خشاشتي، ورجعت من بعد الوصال أهجرتني أجرتني أزرتني، الهجر من بعد الوصال قطيعة، فيا ليتك قبل الوصال قد علمتني، أنت الذي خلفتني وخلفت لي، بنمشي للسعودية، وخلفت أنك لن تخون فخنتني. يا يكون. وشكرا بزاف على هاد انغام الموسيقى غادي بارك نختموا. الله فيك. شكرا بزاف على قبول الدعوة سيمو، شرفتينا. راه قلنا ليك بارك الله فيك. ختم انت ايكو، شوف هاد النهار انت اللي غادي تختم. بشرى لنا كنا المرقه. شكرا بزاف وعيد والله ما مبارك سخيت سعيد. بك بالله العلي والله إلا العظيم. انا هاد الجلسة vraiment كانت متميزة بزاف، والجلسه معاك ماشي قصيرة ما بزاف. واش غادي ندير؟ وكما- تنتمنى نكون كما كنا خفيف على كنشوفوك أنا خلينا شخصياً. نديرو داكشي في يلا دير دير. تنتمنى نكون خفيف على قلبكم. شتي عجبني شي معجب ديالي قلت لك تضحكني توقف تقول لي ايكو وعق الله انا الا متبعك تنقول واش انا سيرو الكحبه متبعني. ايكو شكرا سيمو، تيموتوا شكرا. بالضحك يا بركة. عيد مبارك. يلا كمل يلا. قدمنا البرنامج. لا دابا مع هذا انا غادي نختم. ايها الجمهور الكريم لقد انتهت الحلقة. شكرا بزاف مشاهدينا، شكرا للطاقم التقني اللي رافقني طيلة شهر رمضان. والطاجين ديال الاخ. بطبيعة الحال شكرا للناس كلهم اللي كيوجدوا لنا الماكلة، الله يخلف عليكم، وشكرا بزاف على امهاتنا والعيالات. أكيد. وكاع المغاربة كاملين اينما حلوا ايكو واش اينما ما تخلينيش نختم الحلقة. ختمي وقنوضي طفي الكاميرات يا ختمي، انت جالسة تهضري تقولي يا ختمي. يلا محسن، شكرا بزاف مشاهدينا، عشركم لا، مبروك محسن تما. وعيد مبارك سعيد. غادي نطفي لك هادشي. ايها الجمهور الكريم بارك الله عليكم، عيد مبارك سعيد. السلام عليكم، عيد مبارك وعوسه مباركة. الاخوة اللي تسمعوا لنا في الامارات الدولة الشقيقة، والله بقول لكم شيء ما احلاكم على قلبي وعلى راسي. ابو ريان في احوالك ما شاء الله عليكم، والله بيقول لك شيء بعدين حبيبي. السلام عليكم اخوتنا اللي في المغرب، I love you so much. احنا فطرنا، المدام الا كنت تسمعني تدخل في حالها بكري، بارك الله فيك. تفرجتي شوية في داك الشيء وسيري اللي دابا طفات ومشات في حالها هي المراة. يلا طفيو. سالينا اختي، سالينا سالينا سالينا، السلام عليكم.